بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي، لو اطلع اليوم على ذنب غيرك ما فعلته، ولو خفت تعجيل العقوبة لاجتنبته، لا لأنك أهون الناظرين وأخف المطلعين، بل لأنك يا رب خير الساترين وأحكم الحاكمين وأكرم الأكرمين، ستار العيوب غفار الذنوب، علام الغيوب، تستر الذنب بكرمك وتؤخر العقوبة بحلمك. فلك الحمد على حلمك بعد علمك، وعلى عفوك بعد قدرتك. واغفر لي ذنوبي برحمتك يا أرحم الراحمين، وصل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.